Bonjour, bonjour, واش راكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. Alors toujours avec les vidéos. Donc aujourd'hui, je voulais partager معكم هاد la recette. C'est une recette turque. حنا بزاف نحبوها سي بورغول. Donc هادي مولفين حنا نروحو toujours لواحد لي ريستورون تورك. Donc انا وليت نديرها في الدار et c'est très très bon. Donc نبداو على بركة الله. Donc هنا عندنا une sauteuse. Donc نديرو فيها 2 cuillères تاع الزيت. ونزيدو معاهم اون غروند كويير تاع الزبده. الوغ هنا عندي حبه تاع البصل، دونك كيما راكم تشوفوا رابيتها مليح ودرتها معاهم باش تتقلى. دونك لازم نقلوها على نار قليله كيما راكم تشوفوا هكذا باش هذاك البصل لازم يذوب لي مليح. دونك هنا لي في عندنا واحد بوافرون فير وعندنا ان بوافرون روج. دونك نتوما ديروا واش كان عندكم، يا با دو بروبليم. دونك ديروا لا عندكم فير ديروا فير، الا عندكم روج ديروا، سينو صفر ولا كيما واش عندكم الموجود. الوغ نديروهم يتقلاو هكذا مليح كامل كيف كيف مع هذاك البصل. ولازم البنات يتقلى لنا مليح هاد لو بوافرون باش باغ لا سويت ما يجيناش يابس في البرغل. دونك هنا نزيدو الثوم، اللي عنده الثوم مرح يديرو، سينو يدير الثوم فريش كا با بروبليم. دونك نزيدو الملح بيان سور. وهنايا اوسي نزيدو الفلفل، فوالا فلفل الكحل بافغو بلان ولا فلفل الكحل. وهنا نزيدو اوسي المعدنوس. دونك شوفوا لي في نقصوا للنار، ما نديروهاش قويه هكا باش لازم هذاك لو بوافغون ديالنا يذوب لنا مليح مليح. دونك هنا شوفوا عندي البرغل، انا هنايا كان عندي هذاك البرغل الكبير ماشي هذاك الرقيق. دونك هنا شوفوا كي يلت بهاد لو فيغ درت دو فيغ. شوفي كيما راكم تشوفوا ان فيغ يعني تعمر لي مليح، اي لوتر فيغ جاني شويه. دونك هذاك واش كان عندي، دونك فوالا هاوليك قعد منه واحد ان دوا ولا دو دوا با بلوس. دونك باغ لا سويت شوفوا البنات، هنا شوفوا كي بدا يتقلى عليه هكذاك البصل مع هذاك لو بوافرون، نزيد نرحي زوج حبات طوماطيش ونزيد نديرهم بعد ما نكونوا شفنا يعني باللي هذاك لو بوافرون تاعي داب ليه. ما تخلوش لو بوافرون هذاك ما يكونش طايب مليح هكذا باش باغ لا سويت ما يخسر لكمش البرغل تاعكم. اون باراليل انا راني غسلت البرغل تاعي وخليته يقطر، لازم نغسلوه البنات ونخلوه يقطر. نزيدو اون بون كويير تاع طوماطيش مسبره ونخلوه كلش يتقلى هكذا كيما راكم تشوفوا، نخلطوه مليح ونخلوه كلش يتقلى لنا. اون باراليل هذاك البرغل تاعي راهو يقطر من هذاك الماء. ومن بعد باغ لا سويت نخلو، لازم شوفوا هاد لا بريباراسيون لازم تشرب سافزير كو تشرب لي مليح هذيك الطوماطيش. هنا شوفوا ديزولي راح لي هذاك المقطع اللي حطيت البرغل، مي سي با غاف، كنت هذاك وين حطيته باش فقت باللي ما كنتش نفيلمي، ديزولي. دونك شوفوا نزيدو برك هذاك البرغل هكا من الفوق. وهنا البنات شوفوا عندي هذاك الكاس اللي كيلت به البرغل نديرو 4 فوا تاع الماء. دونك ان فيغ فيه 2 فيغ دو، داكوغ. دونك كاس تاع الماء فيه زوج بلوتو كاس تاع البرغل فيه زوج كيسان تاع الماء، داكوغ. دوك الكاس اللي كيلتو به البرغل ديروا به زوج كيسان تاع الماء. دونك هذه هي القاعده. دونك انا هنايا درت 2 فيغ تاع البرغل اي 4 فيغ دو. دونك شوفوا لي في ونقصوا للنار، ما نزيدوا لهاش باش البرغل تاعنا ما ينحرقناش. دونك شوفوا لي نقصوا للنار ونغطوا البرغل تاعنا ونشوفوا. دونك شوفوا هذيك لا كونتيتي دو اللي درناها 4 فيغ، شوفوا شربها لي كامل. وشنو راني دارت له النار قليله ونغطوه ونخلوه يطيب على عقله، ما نزربولوش. ليسونسيال هو ما يطولش بزاف في الطياب. دونك كيما راكم تشوفوا فوالا، ونحركوه هكذا منين داك نحلو عليه ونحركوه غير بالعقل بالعقل. ومن بعد باغ لا سويت شوفوا هنا راني ندوق باش نشوف اسكو هذاك الماء il était suffisant ولا نزيدلو. شحال نزيدلو لي في 1 à 2 كويير برك، ما تزيدوش الماء فوق هذيك لا كونتيتي اللي قلت لكم عليها. ابار الا دقتوه وشفتوه بلي مازال ما طابش زيدولو، قلت لكم 1 à 2 كويير. دونك هنا انا جو فولي اكومباني البرغل تاعي افيك دي بروشات. دونك شوفوا جي ماريني هذا كان عندي صدر تاع الدجاج، كان عندي واحد الصدر صغير بزاف ماشي كبير. دونك مارينيتو درت له شويه شويه ملح، الكمون، بابريكا.
Alors زدت له 2 cuillères تاع القارص، وزدت له aussi une grande cuillère تاع la moutarde، وزدت له واحد l'épice هكذا تاع le poulet، ودونك هادو هما des petites brochettes اللي قلت ناكومبانيهم مع البرغل تاعي كيما يديروا لنا تراكا كي نروحوا ناكلوا تما. دونك شوفوا البرغل تاعي راهو طابلي، دونك هنا اللي وجدت هادوك لي بروشيت اللي كنت مارينيتهم ديجا واحد 2 زور. هنا لي في جو فولي اكومبانيي اوسي البرغل تاعي بواحد لا صوص زاتزيكي. دونك شوفوا هنا عندي شويه معدنوس، عندي 2 كويير تاع القارص، عندي هنايا كيما راكم تشوفوا هذا لو ياغورت ناتور، الملح والفلفل الكحل، ونسحقوا 2 كويير تاع زيت الزيتون، ونسحقوا اوسي وحده تاع تاع لي كونكومبر، لازم تكون الا كانت كبيره ديروا لا مواتي ولا كانت صغيره ديروا حبه. دونك شوفوا هنا رابيتها ودرتها في الباسوار هكذا باش تقطر، لازم نعبزوها مليح ما يقعدش فيها الماء لي في. دونك شوفوا هذه هي القاعده، لازم تعصروها مليح. شوفوا كيما راكم تشوفوا هنايا درتها في الباسوار وخليتها، شوفوا قطره تاع الماء ما فيهاش هكذا باش لا صوص زاتزيكي تاعنا تجي بنينه. دونك هنا شوفوا نزيدوا لها هذاك لو ياغورت ناتور، انا هنايا عندي 500 غرام داكوغ. دونك عندي 500 غرام، تقدروا ديروا 2 à 3 بو نورمالمون. دوك نتوما شوفوا لا كونتيتي اللي تحبوها، تقدروا ديروا زوج ولا 3 بايط. دونك هنا عندي هاد لو بو يرفد 500 غرام. شوفوا نخلطوا مليح مع هذاك الكيكومبر، c'est-à-dire les concombres الخيار، فوالا. وهنا شوفوا زدت له هذيك لا بوتيت كونتيتي تاع المعدنوس اللي كنت قطعته، فوالا. ومن بعد باغ لا سويت نخلطوا كلش ونزيدوا لهم القارص اللي كنا قلت لكم 2 كويير تاع القارص، فوالا. ونزيد لهم بيان سور الملح والفلفل الفلفل الكحل لو بوافغ بلون، ونخلطوا هاد لا كونتيتي كامل، بلوتو هاد لا بريباراسيون نخلطوها كامل. دونك هذه هي لا صوص زاتزيكي، ونزيدوا لها بيان سور 2 كويير دو لويل دوليف. فريمون تجي واحد لا صوص. هنا في هنا عند لي شوب بلوتو لي ريستورون تركيش يديروا توجور هاد لا صوص مع كامل لي غرياد لي صادير كو واش يحطوا لك هاد لا صوص زاتزيكي معاها، سي تري بون. اي اون بليس دو سا تمسح لك كامل هذاك الزيت اللي يكون في البرغل ديالنا. دونك شوفوا لي فيه هنايا هاني زدت سي لا بروميير كويير تاع الزيت، وهنا سي لا دوزيام. دونك هذيك عمرتها مليح، لا دوزيام نقصت لها شويه، ونخلطوا هاد لا بريباراسيون ونديروها في الفريجيدير. ومن بعد او مومون دو سيرفير نحطوها فريمون سيوها البنات ورجعوا لي الخبر، سي تري بون. ما نحكي لكمش لو غو، فريمون ان بليزير. انا هاد لا بريباراسيون توجور هادي لا صوص زاتزيكي نديرها كي ندير مام جوري. دونك فوالا هذا هو لو بلا تاعنا تاع اليوم البرغل. شوفوا لي فيه شحال يجي بزاف بنين، يعني شاهدكم في الجنه. دونك لا صوص زاتزيكي تاعنا هاي ليك، وجي اكومبانيي اوسي درت معاهم اون سالاد كيما راكم تشوفوا. وهنايا كان عندي ان جو. دونك هم ليك هادوك لي كوب تاع لي غلاصون راني درتهم لي في اللي وريتهم لكم في لا ديرنيير فيديو. دونك شوفوا فوالا كانوا جامدين اي تو، درتهم مع هذاك لو جو دو سيترون. دونك فوالا لي في هذا هو البرغل تاعي، وهادو هما لي بروشات اوسي ولا صوص زاتزيكي. دونك شوفوا البرغل طاب على قناه، واش نقول لكم جاي يدب في الفم ان بليزير. دونك درت معاه لا سالاد وهاي ليك لا صوص زاتزيكي. دونك ان شاء الله تعجبكم وتسيوها ورجعوا لي بالاخبار. دونك فوالا هذه هي لا فيديو تاع اليوم. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله يكون هذا البرغل تسيوه وتعطوا لي يعني رايكم فيه. سي ان بليزير البنات، سيوه ورجعوا لي بالاخبار. دونك قلت لكم بلي انا البرغل كان عندي هذاك اللي شويه خشن، دونك الا كان عندكم يعني كان عندكم هذاك رقيق يا با دو بروبليم تقدروا ديروا به اوسي. ليسونسيال برك وشنو عسوه برك في الطياب، لازم يكون يطيب على نار بزاف قليله. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو تاع اليوم. ما ننساش نقول يعني المشتركات اللي جاو جديد نقول لهم مرحبا بكم. سي ان بليزير دو فوز افوار parmi nous. سي اوسي ان بليزير اللي دخلتوا لعندي. يعطيكم الصحه. دونك نقول لكم تهلاو في روحكم، ما تنساونيش افيك ان جيم اوسي ان بوتي كومونتير، ونقول لكم à très bientôt.